bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Bir anda. Bir anda. İyi. ننزل على الماء؟ بس برد كتير. إذا سبحنا بنطفى. أنا ما بعرف أسبح وأنت كمان ما بتعرف. طيب ماشي، إذا ما نطينا كيف رح نتعلم؟ أبي وعدني رح يعلمني بالصيفية، رح ناخد فواشات معنا. إذا بدك بعطيك وحدة منهم، نتعلم سوا. لا ما بتزبط. ليش؟ لك يا ابني، أنا ما بقدر أبقى معك دائما. بجوز أبوك بده ياخدك لحالك. أنا بقول له أنت لا تاكل هم. بس إذا ما رحت معك أنت لازم تروح، ماشي؟ يعني لوحدي؟ إيه لوحدك، أنا بلاقي لك بعدين. صافي؟ ولك وينك لهلا يا؟ خلص بس، لك شو عم تعمل؟ خلص بكفي بقى. شو صاير لك يا زلمه، في شي؟ لا أبدا. اوه بس وصلك الخبر صرت عاطفي كتير. أي خبر؟ ولك مو رحتوا على الدكتور مشان الجنين تبعكم؟ قصدك مشان البوبو؟ لك شو رح يكون غير هيك؟ شو بيعرفني أنا؟ عقلي مخربط شوي. ألف مبروك، رح تصير أبو البنت. هم البنات للممات. الحق معك. شو كنت بدك تقلي؟ بصراحة بدي أطلب منك شغلة. تعال نقعد. أنوس، أنا عملت شي. أنا عرضت الزواج على أسيل. ميرا، اجا أنس. لا وينه؟ قاعد تحت هو وصافي. إيه شو رأيك؟ والله أنا رح أعمل كل شي بقدر عليه. شكراً إلك. بس لا تنسى شغلة، عنا يوم واحد بس. خلص أنا رح أحكي مع خليل وطارق ونحن بندبر كل شي، لا تاكل هم. ماشي. بس ليك حاسك متضايق، إذا في شي احكي. لا أبدا، يعني بس تعبان شوي. أنوس، أهلين ميرا. شو صار معك؟ انشغل بالي. كيف مروة؟ صارت منيحة، على الأغلب بكرة رح يخرجوها. ليش شو صاير مع مروة؟ حاولت تنتحر، شربت علبة دواء. مشان هيك انت مزعوج ومتضايق. لك ليش ما حكيت من الاول؟ ليش؟ اليوم اسعد يوم بحياتكم يا زلمه، لا تزعجوا حالكم بهي الشغلات، خلص انسى. ما تاكل هم، ما رح ننزعج. ابو البنات تعال لهون شوي، من بعد اذنك بدي اخذ جوزك وقلت له. تعال لشوف. مش لاحقات؟ والله ما يلا لي يلا. حيل اتحرك. عاش بربر، تعال لكسر راسك. يا الله منك يا صاحبي. تعال ورجيني عضلاتك لشوف، يلا. بعدني بعرف العب مثل زمان وقتها. İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsü verirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem, güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi. كل هذه الأكياس الحمراء الصغيرة هي عبارة عن تكون حجيرات القلب،
وبالتالي تتحرك كل واحدة وتنبض بشكل متناسق. هذا الإيقاع الأول هو صوت نبض الحياة. وين راح أنس؟ القلب. هو كمان لازم يشوفه، رح ينبسط فيه كتير. ميرا ما رح تولدي بكره، رح يشوفه بعد فتره. شو عم تعملوا؟ تعالي عدي، عم نشوف برنامج علمي. يلا منشوف. يا سبحان الله. وخلال 4 أسابيع ستتكون التغيرات. طلعي فيني هالخاتم، من وين طلع؟ صافي أعطاني إياه. شو قصده من هالحركة؟ عرض علي الزواج. لا عم تمزحوا. أبدا. بهالسرعة؟ مو مستعجلين شوي؟ يمكن، بس هو قال خلينا نكمل محل ما بقينا وأنا وافقت دغري. حبيبتي مبروك، بس مو كأنه مبكرين من موضوع الزواج. إيه أكيد ما رح نتزوج فوراً، هو عرض علي وأنا وافقت، هذا كل شيء. والله يا حبيبتي ما بتحزري عليه، هاد صافي، بكره او بعده بجوز تلاقي حالك قاعده على طاوله كتب الكتاب وصار زوجك. والله كلامك مزبوط. بتعرفوا شو عمل اليوم؟ اسمعوا لإلكم. وقفي حبيبتي، بعدين تحكي لنا، خلينا نبارك لك بالاول. الف مبروك. الله يبارك حبيبتي. فيكي ماما. بس يا روحي لسه ما تزوجت. عقبالك. يلا عدوا لأحكي. يلا احكي لنا. اسمعوا، يلا. رح بلش لكم من الأول. لك طارق اتركنا هلا من الكفتة يا زلمة، أنا شو عم بحكي وأنت شو عم تحكي؟ أمري لله رح اجي. خليل أنت بدك تروح؟ بس لمين بدي اترك المحل ما بعرف، والله حسام ببهدلني. خلص أنا بحكي لك مع حسام، بتسكروا بيومه وما رح يصير شيء، طمن. ماشي، هات لشوف شو بدنا نعمل. اسمع، أنا رح دبر المحل وسيارة ميرا موجودة. وانا رح دبر اللوحه. ايه منيح، فهمت شو بدي اعمل، بس العباية من وين بدي دبرها ما بعرف. أبو الخل هي مو مشكلتي، بدك تدور هون ولا هون لحتى تلاقيها، ماشي؟ أنس أنت احكي مع البنات بدون ما تحسس أسيل، خليهم يبلشوا بالتحضيرات، ماشي؟ صافي أنا بهتم بكل شيء، أنت لا تاكل هم، بس أي ساعة بدنا نطلع من البيت. معين تعال. مرحبا يا شباب. أوهو حضرة الضابط كيفك؟ منيح، شو عم تعملوا؟ ولا شيء قاعدين. شباب أنا فايت لجوا. وقف يا ابني، لوين رايح؟ ما عم نشوف وشك مثل الخلق والعالم، خلينا نقعد نحكي شوي، طمنا عن اخبارك. ما أحلامي مثل ما لك شايف. تعال هون، مو ملاحظ انك زودتها شوي؟ نجي لعندك على الحديقة بتهرب لجوا، ندخل لجوا بتهرب لهون، شو عم بيصير أخي معك؟ هلا أسيل وصافي. لأنه رجعنا لبعضنا مرة تانية، رح نحتفل سوا وكنا عم نحكي بهالموضوع هلا. قصدك رح تحتفلوا شباب بين بعضكم؟ رح نشوف يعني مو. ايه خلينا شوية وقت لإلنا، اشتقنا لك يا زلمة. لا تخاف أخي، خلاص بكرة رح خليك تمل مني، لا تاكل هم. يلا دير بالك على حالك. يلا سلم يلا على باي. النوران. ولك أنت شو كنت عم تعمل؟ رح تخبص الدنيا. شو بيعرفني، ما خطر لي إنك رح تخبي هيك شغلة عنه. لا أخي ما رح أقول شيء لمعين، معقول؟ إذا ناله خذ على أسئلة بقى، على ليش عملت هيك وليش مستعجل كل هالقد، ورح يقول لأمي وخلص إذا بتخلص، اضحكوا نورهان تعرف ماشي؟ طيب ماشي مثل ما بدك، حاضر. فضلتوا. معناتها اتفقنا ما؟ طلع محتفظ بكل شيء بخصنا حتى المحرمة. كتير منيح، احتفظ بكل شيء، بس انتي سألتيه ليش ما رجع لعنا؟ كتير سألته بس مو رضيان يقول شيء، كل مرة بيقول لي بعدين أو مو وقته، هلأ بحكي لك بالوقت المناسب. وأنا قلت بلا ما أصر عليه، شو بدي